قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهارده عن شاب وسيم وغني بيسافر بس بيرجع بعد 10 سنين وبيتقابل مع حبه القديم وبيحاول يبين ده ليها ويحبوا بعض من تاني. فيا ترى يقدر يعمل ده ولا لا؟ ده اللي انا اعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير. ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ في عام 2013 مع يونغ وهو راح يركب بس بيلاقي في نونغ جو قاعدة فرحانة قصاده اصلا، وعلشان كده بيشوف الحاجات اللي معاه وبيلاقي في ان امه بترن عليه وبيقرر في انه يمشي من غير مامه علشان هما يمشوا لامريكا الشهر الجاي. وده بيصدمه كتير علشان مش عاوز يسيب كوريا ويسيب هونغ جو، وبيكون متابعها ومركز فيها وحزين وهي بتشوفه وبتقرر تروح له اصلا وسط ما هو متابعها وحزين وبيقول اسمها بس بيقرر يسيبها ويمشي. وبيفتكر هو بيقول في ان فرحان ان علاقتها مع جون فشلت علشان هو معاه بيفكروا بالماضي، وبيقرر يقرب عليها وعايزه تتعافى بسرعه من اللي هي فيه ده. وبيركزوا ببعض هما الاتنين وبيقرر يبوس على طول وهي بتحب ده اصلا، واللي بيفوقها رن فونا وبتبعده ومش عارف هو عمل كده ليه. لا ومفكره في انه بيهزر معاها بس بيعرفها في انه بيحبها دلوقتي، وحتى قبل 10 سنين كان بيحبها برضه واخد وقت كبير عشان يقول ده. وبتفضل مصدومه من الاعتراف ده اصلا وبتعرفوا انها مش هتحبه خالص عشان هم اصحاب، وبيواجهها في انهم كده ازاي وباسوا بعض وعاوزه تفكر في علاقتهم من تاني. وبيمشي وهو مبسوط وبيسيبها تفكر في اللي حصل. في جيب بتكون عايز تعرف ايه اللي حصل وفجاه بتشوف سون وهو بيجري وبتركز فيه، ومن الواضح انها معجبه بيه زي ما هو بيكراش عليها اصلا. وبيروح يكمل جري وبتجاهلها وبتروح وراه عشان ترجع حذائه، ولما بتروح له وبيجري منها على طول وبتجنب مواجهتها وهي بتفضل ماشيه وراه وبتروح ومش عارف هو فين، بس في الحقيقه بيكون متخفي منها اصلا. فبنروح لسنغبيلو في المطعم بتاعه وبيجهز الطعام، بس فجاه بيخاف لما بيشوف نغجو وبيرفض يخليها تساعده، بس بتقرر تعمل ده معاه وبتروح تحضر معاه مكونات الطعام وبتقطع له البصل. وبيشوف انها بتهدر البصل وبتتكلم معاه ومستغربه في انه مش مرتبط باي شخص، وبيعرفها في ان مفيش حد ساعده على الارتباط ومش ناوي يرتبط خالص. وبيفكر في انها مرتبطه بشخص بس بتضيع الكلام على طول وبيخليها تشتغل اكتر. فبنروح لبايك اللي بيروح يرن على صاحب العربيه دي واللي بتيجي على طول وبتكون باي، وبيكون بيدخل في خناق معاه كل شويه علشان هي بتوقف عربيتها قدام المبنى بتاعه على طول وشايفاه مش بيفكر بشكل كويس. واللي بنعرفه في ان باي كانت عاوزه تشتري البيت ده قبل بايك اصلا، وعلشان كده فضلت معاه والحقيقه ان بايك كانت حبه الاول. ولما بيقول ده بيخليها تضحك عليه وبتروح تمشي على طول. فبنروح ليونغ اللي بيكون فرحان وبيفتكر وقت ما اعترف بحبه لهونغ اصلا، وبايك بيجي وبيشوف ده وبيستغرب منه في انه مبسوط كده وبيعرفه انه حاول يمدد اقامته بس رفضوا وعاوز يروح يوقع على المشروع ويروح لامه، وممكن ده ياخد منه شهرين مثلا ومش عارف هو ازاي بيتجاهل عمل كده وقلقان عليه كتير علشان هو مش اول واحد يحب يعني. وبيفضل يزعق فيه وبيمشي ويونغ مش عارف ماله. فبنروح لجي اللي بتروح تسال عن سون، واللي اول ما بيجي بيكون بيتجاهل يشوفها بس بتوقفه وبتقرر تمشي معاه ومش عارفه هو كان فين طول اليوم كده. وبيعرفها في ان كيم قال له انهم هيبقوا يخرجوا سوا بما انهم معلمين ومش عايز يوافق على اي حاجه لو مش عاوز يعمل ده، وبيقرر انه يروح وبتكون عايزه تخرج معاه بكره على الغدا وبيكون بيرفض بس هي بتفضل مصره على ده عشان هو يساعدها وبتحاول تخرج معاه وبتتفق معاه على ده بالفعل. فبنروح ليونغ اللي سنغبيل بيرن عليه وبيعرفه ان يونغ عنده وبيفرح وبيروح جري ليها، ومن هنا هي بتكون بتاكل ومش فاهم الكلام اللي بتقوله، واللي بيرن عليها بيعرفها في ان يونغ هيجي وعلشان كده بتتضايق وبتيجي تمشي وتهرب قبل ما يجي اصلا. وبالفعل اول ما بتمشي هو بيوصل على طول وبيعرفوا انها هربت وعاوز يعرف اللي حصل. فبنروح لهونغ اللي بتكون مستنيه الباص وبتتخيل وقت ما شافته من زمان وبتتخيل نفسها وقت ما كانت فرحانه لما قابلته وراحت تجري عليه ومش عارفه هي ليه لسه فاكره كل ده. وفجاه فونا بيرن وبيبعت لها رساله من جون واللي بيكون سكران وبيرسلها بما انها حبه الاول، واللي بيشوف رسائل حبه ليها واللي كانت كتيره وبيكون ندمان على انه ضيعها من ايده، بس هو اللي كان نادلي كتير معاها اصلا وعاوزه ترجع عليه. بس هي بتكون ماشيه في الباص وبتشوف رسايله وعاوزه ترد عليه لما يسيب المشروع، وبتقول ان العلاقات اللي بينهم هي سبب في كل ده. وفي وسط ما هي ماشيه بتشوف نفسها زمان وقت ما كانت تروح ليونغ ومن الواضح انها كانت بتحبه او معجبه بيه اصلا، وراحت له ما لقيتوش خالص. ومن وقتها وهي كانت متابعه على طول، واللي بيشوف ده هو سنغبيل وبتتصدم لما بتعرف ان يونغ سابها وراح لامريكا وكانت حزينه كتير. فبتفكر في انها ازاي ترجع سعيده بدون علاقات وكل ده وهي بتتجاهل رسائل جون ليها وانه بيفضل يبعت لها وهو سكران اصلا. فبتروح تعمل يوجا علشان تهدي نفسها شويه وبتصبر نفسها ان كل حاجه هتعدي. وفجاه بيل بيجي ليها وبيرضى لها انها تروح معاه وبتشوف ان يونغ مستنيها وعايزه تروح معاهم عشان بايك برضه هيكون موجود، وبيشجعها على ده علشان تستمتع بوقتها شويه بعد العمل الكبير اللي كانت فيه. فبتعرفه في ان ده يكون احراج بينها وبين يونغ، ولما بيعرف بيكون هيفضحها ليه بس بتسكته وبتقرر انها تروح معاه وبالفعل بيروحوا سوا. وبايك بيكون
بيكون تعبان ومش في مزاج كويس خالص وعاوز يرتاح وبيشتم في الحب علشان قابل باي حبه الاول. وبيل بيلاقي ان في حاجه بينهم بس يونغ بتسكته على طول، ولغايه ما بيوصلوا المكان ده وبينزلوا عشان يشتروا حاجات ليهم، وبتروح تعرفه في انها تعمل نفسها في ان مفيش حاجه حصلت علشان هم اصحاب وعايزاهم يستمتعوا سوا. فبيعرفها في انه بيحبها وهي فعاله على طول وبيأثر فيها، وعلشان كده بتقرر تمشي من قدامه على طول. فبتروح تغسل وشها عشان تفوق من كلام الحب اللي يونغ بيعمله ده ومش عايزه تهتم بيه وتستمتع وخلاص. وبترجع تاني وبتقرر ان هي اللي تسوق، ويونغ مش عارف ازاي تعمل كده وهي متصابه، وعلشان كده بيقرر يونغ ان هو اللي يقود وبايك بيخليها تقعد جنبه. وبالفعل بتروح وبتحاول ما تبصش في عيون يونغ، وفجاه بتلاقي رسائل جون وهو بيتاسف لها على كل الرسائل دي وعاوز اجتماع بينهم بسبب العمل. وعلشان كده يونغ بيقرر ان يخلي يونغ تاكله بما انه بيقود العربيه، ولما بتشوف البحر بتفرح جدا وبتفوقهم. فبيروح البيت اللي يقعدوا فيه وبتكون هونغ معجبه جدا بالبيت ده، وبتروح تشوف الادوات اللي معاهم واللي بيروحوا يستعدوا انهم يصطادوا السمك. وبايك فرحان كتير وكمان بيل بيحبه جدا. فهنا بيقرر يونغ انه يفضل مع هونغ وبعدين ينضموا ليهم، بس تتاثر منه وبتمشي تتكلم مع هيجي وعايزاها تكون موجوده اصلا عشان مش عارفه تتعامل مع يونغ خالص. فسون بيكون بيرفض طلب كيم واللي بيحاول يدبسه في اي حاجه مش عايزها وبيمشي. وفجاه هيجي بتيجي وبتتقرب منه، فبنروح لانضمام يونغ وهونغ ليهم. هم بيصطادوا وبيل بيقرر ياخد يونغ ويصطادوا على طول. فبنروح لمساعد جون اللي بيكون مع باي وبيتخطط اللي تعمله، وشايف ان المشروع ممكن يفشل علشان تعامل جون وهونغ والحساسيه اللي بينهم، وبيفكروا يعملوا ده ازاي. فبترن على هونغ وعايزاها تجيب لها سيناريو كويس خلال شهر وبتجبرها على ده. فهنا يونغ بيكون بيصطاد سمك كتير، ولما بيكون بيصطادوا وبيتكلموا بيلاقوا هونغ جو وعايزه تبعد عشان البحر هيجي، وعلشان كده يونغ بيروح معاها على طول وبيقرر يمسك ليها خيار البحر المقرف اللي عايزاه ده وبيعمل ده علشانها. فبنروح لخروج سون مع جي اللي مرتبط جدا منها اصلا، وبيجي لها فون وعايزه صوره سون عشان يروح في ميعاد متدبر مع اختها الكبيره، وبتزعل وبيكون مش عايز ده وبتشغل اغنيه وبتحزن. في حين ان يونغ بيجيب اللي يونغ عايزاه وبيفرحوا سوا، ولما بيشدوا الاخطبوط ده بيقعوا فوق بعض وبتاثروا كتير وبتسكتوا، وبتقوموا في الاخر بتضيع كل الصدوق اصلا. فبيوصلوا وهي بتكون متضايقه وبتطلع غضبها في الطعام، وعلشان كده يونغ بتاخدها وبتمشي. فبتروح تتكلم مع جي وبتعرفها في انها مش في علاقه مع سون اصلا وكذبت علشان تقربها من يونغ، وبتفتكر اللي حصل وانه كان رافض يروح في ميعاد متدبر، وبتاسف لها في انه خلاها تتضايق، وعلشان كده بتعرض عليها في انه يخرج معاها، وبيتفاجئوا كتير بما انه معجب بيها بس بينكر على طول وبيصدمها. فبتشرح سبب اعجابها بسون وبتفكر في مقابلته كتير. فبيوصلوا على تحضير الطعام وبتفكر في انها تحاول مع سون وبتقعد جنبه، وبيبداوا في انهم يتصوروا وياكلوا سوا، ويونغ وهونغ بيتقربوا من بعض وكمان سون وهيجي. فهونغ بتفتكر الماضي وقت ما كانت صغيره وامها ماشيه وهتسيبها وبتكون اتخلت عنها وبتجري وراهم لوقت كبير، وده نفس جريها ورا جون وقت ما سافر وتخلى عنها، وبتتضايق وبتشتمه ومش عايزاه يظهر في احلامها، وبتكون بتحلم ويونغ بيجي لها وبيقرر يسافر هو كمان وعاوز يشوفها تعمل ايه. فبتفوق مش بتلاقي هيجي واللي بيكونوا مشوا من البيت اصلا، وهيجي بتهتم بسون وفجاه بيجي فون لبايك من اخت سيون وبيقرر يرجع بسرعه. فيونغ بتكون وحيده ومش عارفه راحوا فين، بس يونغ بيجي وبيعرفها في انهم يقعدوا لوحدهم علشان هم رجعوا لسول وجاب قهوه وطعام، وبتفتكره في حلمها وبتقول له بلاش يمشي ويرجع لامريكا، وده اللي بياكده ومش عايزاه يتراجع، وبتقرر تبوسه وبيبوسوا بعض هما الاثنين. وبتفتكر وقت ما جون سابها وكان هيرجع عليها بعد ما ينجح اصلا، والجزء بيخلص على هنا. فترى هتكون علاقه يونغ وهونغ ازاي؟ ده هنعرفه الجزء الجاي، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. سلام.